السلام عليكم ورحمة الله أصدقائي المشاهدين، أحبتي المتابعين في كل مكان. أهلا بكم في قناتكم، قناة غير جوك معنا. إضافة ال VIDIQ، تكلمنا عن هذه الإضافة في فيديو سابق، طريقة تحميلها على اللابتوب، طريقة تحميلها على جهاز الموبايل. تكلمنا بطرق مبسطة جدا يفهمها كل شخص، والآن أحضرت لكم تطبيق لهذه الإضافة. فالشركة المصممة لهذه الإضافة قامت بتطوير أبليكيشن خاص بهذه الإضافة. حتى لا أطيل عليكم الحديث، لندخل ونكتشف ما هي مزايا هذه الإضافة. ندخل على المتجر، نكتب الإضافة اللي هي VIDIQ زي ما نشوفوا فيها قدامنا. نبي محملها، ندير لها تثبيت. بعد ما تثبت معي نضغط فتح. معي القائمة اللي هي أمامكم هذه نشوفوا فيها، يقول لك أدخل الإيميل الخاص بك على هذه الإضافة. إذا كان عندك تسجل دخول، وإذا كان ما عندكش تقول له تسجيل عن طريق حساب الجوجل اللي هو طبعا حساب القناة. تدير له على حساب القناة. الميزة في الإضافة هذه إنها ما يطلبش منك الرمز، ما يطلبش منك كثرة التفاصيل بحيث إنها تخاف على قناتك مرات تنهكر أو تدخل أو حاجة. بمجرد ما تدخل تقول له هذا إيميل وتكتب له الإيميل، تضغط عليه ويبقى مفتوح عندك على الجوجل، يدخل بيك على طول القائمة اللي احنا نشوف فيها امامنا هذه. هكا نحن الان داخل ابلكيشن VIDIQ. مزاياه جميلة، والميزة اللي فيه انه مبسطين لك بحيث انه تقدر تستخدم على الموبايل بدون اي صعوبة. اول حاجة هنا يقول لك كل يوم يعطيك 3 افكار تطور بين قناتك، اللي هنا نشوفوا فين هنا ثلاث افكار تطور بين قناتك. ولكن هذه خدمة ليست في البوست، يعني خدمة مدفوعة مش مجانية. تنزل هان اوبتيميز، هذه معناها تحسين، يعني عندك فيديو تعدل فيه، هم يوروك خطوات تديرهن بحيث انها تعدل من المرور على الفيديو الخاص بك لتزيد مشاهداته. اي فيديو عندك انت منزله على الاستوديو، تقدر مثلا فيديو قديم فيديو جديد مثلا تنزله على اليوتيوب وتجي هنا تعدل فيه من هنا، مثلا تضيف له تاجات، تضيف له وصف، تضيف له اللي تبيه كله، وحسنا لك ايضا من هنا. حنرجعوا له ولكن ناخذ على جوله سريعه. القائمه اللي امامنا الان هذه خذها نبذه سريعه عن المحتوى قناتي. انا اخر فيديو نام نزله وقال لي الكلمات هذه مهمة تقدر تضيفها عندك في الوصف، في العلامات، في العنوان اللي هي كورس اليوتيوب. آخر فيديو نام نزله سيو اليوتيوب لتصدر نتائج البحث، سيو اليوتيوب 2020 بالشكل هذا. تنزل تحت هنا القائمة هذه قال لي أفضل كلمات عندك اللي هي تجيب في المشاهد اللي عندي. هو أفضل 2 مواقع لتحميل مقاطع فيديو مجانية لمشروعك، سيو اليوتيوب، شروط السفر إلى المغرب 2022، شرح كامل لأداة VIDIQ، مواقع زيادة مشتركين اليوتيوب. هذني قال لي افضل كلمات عندك اداء، بحيث ان هذم اللي يجيبوا لك في الاشخاص اللي جايينك عن طريق البحث، مش جايينك عن طريق قوائم تشغيل او مزايا اليوتيوب الاخرى، مزايا التصفح. هذم جايينك عن طريق البحث، يكتبوا في كلمه دي تظهر لهم الفيديو بتاعك. نبقى عارف انه شنو الكلمات الاداء كويس عندي، بحيث ان ما نقربهنش. ممكن نعدل في اي علامه اخرى، ولكن العلامات هذني ما نقربهنش بحيث ان راهن اللي جايبات لي المشاهدات. انا اتقارن قناتك بقناه اخرى، مثلا نجي نحط انا قناه هنا نقارن اداء في ال 30 يوم هذني، اداء قناتي ايش جايبه، اداء قناته هو شنو جايبه، طلع لي الفيديوهات الاكثر شعبيه عند الشخص اللي انا حطيته بنقارن بينه وبينه. يعطيني اقتراح، يقول لي شاهد مثلا هذا ممكن انت تلقى موضوع تمشي تحكي لهم عليه، الموضوع هذا ناجح زي ما تقول عنده. الامامنا هذه كلها الان هذه خاصه شبه بالابلكيشن كامل. الكلمه هذه اسمها لوحه القياده، بالانجليزي هم كاتبينها، ولكن بالعربي لوحه القياده، اللي هي لوحه القياده الخاصه بقناتك على هذا الابلكيشن. اللي بعدها هذه كما قلنا اللي هي قلنا 3 افكار يوميه. طبعا في البوست مش قاعده، ولكن الشركه اللي مطوره البرنامج هذا قالت ان قريب ان شاء الله حتوسع الحاجات المجانيه في البرنامج. الان خليتها في حاجات واجد مدفوعه، ولكن الحاجات الأساسية اللي خاصة بقناتك مجانية ما زالت. جيل بعدها هنا أعطيني خيارات كلمات إني ممكن نقدر نضيفن، أو إني نبحث في البحث هنا عن أي كلمة، مثلا ال VIDIQ. مثلا أنا موضوعي يتحدث عن ال VIDIQ، نجي ندير له VIDIQ، نضغط على البحث حيطلع لي هو كلمات. هو قال لي الكلمة هذه 42% نسبة البحث عليها، النسبة المنافسة عليها قال لي عالية جدا، فيري لو. يعني قال فيري لو هذه نحاول نبتعد عليها لأن فيها منافسة عالية. تجد أن القنوات الكبيرة أيضا حكي على الموضوع. أول كلمة اللي تلقى عليه المنافسة ضعيفة، ونفس الوقت تلقى الفولو هذا عالي. هنا القنوات اللي تحت هذني ضيف لي قال لي هذني القنوات المستخدمه الكلمه هذه. شوف انت هذا عنده 22 مليون، هذا 1 مليون، نقدر ندخل عليه ونعرف هو علشان هيك، وناخذ منه العلامات اللي عنده ونحط من عندي. هنا يجي يقول لك اداه الفي اي دي كيو صفر، ضعيفه جدا. الكلمات الاكثر بحثا 69%، الربح من اليوتيوب 55%. يعني بناء على الكلمه اللي هناك كتابتها نجي نكتب له مثلا الكلمات الاكثر بحثا
حنلقاه أيضا المنافسة عليه عالية، البحث عليه 45، الكلمات الأكثر بحثا في العالم العربي، المنافسة عليه ضعيفة جدا، هذه ممكن نقدر نضيفها، ولكن البحث عليها 41. كل شيء خاص بالكلمات المفتاحية، يعني كلماتك المفتاحية الخاصة تقدر تاخذها منها. في الابليكيشن هذا حتشوف أنا كيف مسهلين لك الموضوع. تجي هنا أوكي، هذا الموضوع اللي نبوه التحسين، اللي هي طبعا هي جينا من اللقطة من هنا، وهي نفسها أصلا ضيفينها لنا هنا اللي هي نفسها هي. مثلا أنا نجي نختار فيديو، تو لو كان نختار فيديو فيه علامات، مثلا الفيديو هذا انا حط فيه علامات، حط فيه كل شيء، حيظهر لي البيانات اللي هو العلامات وتقييمهن، كل كلمة انا حاطة شنو تقييمها، السكور عندي 50/100 كويس. ننزل لوطة بالاسفل حنلقاه معطيني 3 خيارات اخرى اللي هو سيو اليوتيوب 2020، سيو اليوتيوب 2022، كيف تتصدر نتائج البحث جوجل 64%. هذه معطيني اللي هو خيارات، يقول لي تقدر تضيفهم في التاج. انا مجرد ما ندير له زائد حنضاف عندي، ولكن الان قال لي انت راه حاط 100 حرف على العلامات، يعني ما تقدر تحط. نجو الفيديو وانا مش حاط فيه علامات بحيث ان انت تقدر تستخدمه، نوريك انا كيف تستخدمه. نجو نرجع مثلا على اي فيديو قديم وانا محمله من فتره بعيده ومانيش حاط فيه علامات، اللي هو جاني هنا قال لي السيو سكور بتاعك 0%، ما عنديش اي كلمه تسمح للفيديو انه يطلع في نتائج البحث. تجي تنزل لوطة هنا مثلا انا نبي نعدل في الفيديو هذا، نجي هيك دخلت عليه عن طريق هذا الابليكيشن، نجي ننزل العنوان نضغط عليه، ممكن نقدر نعدل فيه نغير فيه. انا قال لي 100%، طبعا غلط. هو الموضوع الابليكيشن هذا ينصح بانه يكون عادة اللي عند 60 حرف. توريته تم ينخضر، بعد ما تم 79 تم خضر، بدري كان حمر. هو عادة هنا ينصح دي، يقول لك خليه 60 حرف. انا مجرد ما درت له سيف لاني عدلت في العنوان، فدز لي كود قال لي عشان ياكد. طبعا الخطوه هذه ديرها لك مره واحده، بعد ما درتها المره خلاص تبقى ما عادش يطلبها منك. اللي هو دز لي كود هنا قال لي نأكدوا ان انت صاحب القناه او لا، ما باش يطلب منك رمز السري من بدري بتاعك بحيث انه يخاف. A2B4 نجي ندخله، طبعا كل مره يدزوا لك رقم يختلف، A2B4 وندير له نكست. كمل قول له كونتينيو. هنا خلاص ندير له سيف، حيتخزن معي العنوان الجديد اللي انا حاطه بدون الهاشتاج. طبعا حولت الهاشتاج قال لي خلاص تخزن العنوان زي ما نشوفه فيه. اللي تحت هنا في الوصف نضغط الوصف، لاني انا حاط فيه وصف. فهنا حنجي ننزل على النهايه بلكي حنلقاه يقول لي هو مقترح لي ان علامه تطوير الذات هذه كويسه، ندير لها زائد. ومجرد ما انا ندير له سيف لي كلمات اخرى، يعني انا مجرد ما درت لها سيف طلعت معي العلامه اللي نشوف فيها تطوير الذات، هو عرضها لي من عندي. انت مرات تلقاه عرض لك 3 مثلا، تضيف هنا 3 وتدير سيف، ترد دخل تلقى 3 جدد تضيف بالشكل هذا، ولكن انا وصف عندي معبيه يعني عشان هيك ما يبيش يقترح لي واجد. هو نجي للتاج، التاج هنا ندير له تعديل. طبعا التاج بالنسبه لاي دي اي كيو ديما يرشح في التاج، ديما يقول لك حط تاجات، لان هي فعلا هي العباره المروريه اللي تخلي الفيديو بتاعك يظهر فيه نتائج البحث. انا لاني مش ضايف اي تاج فهو ما اقترح ليش تاج، ولكن نضيفه اي تاج بحيث انه نبي يقترح لي نضيف له تاج على الموضوع بحيث انه يفهم ايش الموضوع اللي نتكلم عليه. وندير له تم للكتاب الرجال من المريخ، نسبة البحث عليه 55% كويسة، ندير له سيف. ومجرد ما هو تخزن معي شفت طلع لي لوطة خيارات. طبعا كما قلت لك اذا كان ما عندكش تاج بالكل اكتب اي تاج خاص بالموضوع حيبقى يطلع لك كلمات لوطة. تجي من غير ما عليك شيء، تجي انت تضغط زائد، هي زي ما نشوفوا فيها نزلت معي هنا. كان نضغط على اكس تحول، لكن لا اضغط زائد، اضغط على اللي تحت ملخص كتاب الرجال من المريخ ديرها، اضغط على اللي تحت الرجال من المريخ ونساء من الزهرة دير لها زائد. انا كملت هيك 3 كلمات، نضغط على كلمة سيف هذه. التاجات هذاني تو قاعدهم في الفيديو، يعني انا تو قاعد نعدل في الفيديو نتاعي بدل ما نعدل فيه من الاستوديو، نعدل فيه عن طريق هذا الابليكيشن، ونفس الوقت قاعد يعرض لي في خيارات، يعني طريقة سهلة جدا. الابليكيشن هذا انا اول ما استخدمته وشفته لقيته موضوع سهل بكن، فالتاجات والعنوان والوصف كانت تاخذ مني في كثير من الوقت، بل وكنت حتى نفكر في وقت اضافتها، ولكن الان اضيف في الفيديو اخر شيء عندي العلامات والوصف. البرنامج هذا بكل اريحية. هنا ضاف لي 3 كلمات جديدة، ضيف ايضا زائد. طبعا ندير له اكس تحول زائد، اللي تحت ايضا زائد سيف. خزن الكلام اللي هو قدامنا هذا، يظهر لي 3 كلمات جديدة نضيفها زائد. دير سيف، عند كلمة دير سيف هيطلع لك 3 كلمات جديدة بالشكل هذا. بما ان نحن قاعدين نحطوا تاجات بالمرة، لان الفيديو هذا انا من زمان منزله ومش حاط له اي تاج والمشاهدة عليه وقفت.
شفنا هنا السكور متاعي تم 44%، بدري كان 0%، الآن أصبح 44%. هذه بالنسبة للتاج. هذه بالنسبة الإيديت. نجي مثلا للسكور، هذه سيو سكور. قال لي أداء الفيديو متاعك 48%، مش أداء الفيديو، الكلمات اللي أنا حاطن بالوصف بالتاج عندي قال لي 4 من 5 لأني مش حاط الفل تاجات، يعني مزنق صاد شوي. حتى التاج فولو هذه قوة الكلمات 5 من 5. الكلمات اللي حاطن في العنوان أيضا تمام 5 من 5، لو كانها مش تمام حتلقاها أقل طبعا درجات. الوصف أيضا الكلمات اللي حطها في الوصف قال لي تمام. جيت تحت منها هنا قال لي الأداء 0 من 50 بالنسبة لأداء الكلمات المفتاحية مش أداء الفيديو. الأولى هذه اللي هو قال لي التاجات اللي عندك متصدرات اللي هن زي ما تقول أحسن تاجات العالم يستخدموا فيه، بحيث إن يظهر الفيديو بتاعك أيضا 0 زي ما نشوف نحن توغير حطيتن أصلا التاجات كانش فيه علامات. تحت منها أقوى علامات يعني مستخدمة أيضا حتى هي 0. تجي لي بعدها الشيك ليست هذه اللي هي انا يوريك ايش تدير. العنوان قال لي غلط، علاش؟ لان انا بدي احط 79 حرف، هو ديما عاده يقول لك يعني حط من 20 ل 60، ما تزيدش اكثر من 60 حرف. علاش؟ لان الكلام هذا يقولوا فيه عن دراسات، الشخص اول ما يبحث مش حيقرا اكثر من 60 حرف. انت حاول ال 60 حرف هذول يحط له فيهن حاجات في العنوان اللي هن حاجات زبدة الموضوع متاعك، الفيديو متاعك في 60 حرف خلصن، عشان واحد حط لمحة كعينه ياخذ اللي يبيه. لكن كي تحطه 80 و90 حيهلبك ومش حيقران يعني قبل الكلام اللي انت حاطه. الوصف عندي قال لي تمام صح، اللي هو 4000 من 5000 تمام. التاج ايضا تمام، اللي هو انا حط 417 حرف من 500، هو الافضل ان نحط من 500 من 500. اللي تحت منها هذه قال لي انك لازم تحط شروحات خاصة بالذوي الاحتياجات الخاصة، اللي هم اللي يشوفوش اللي ما يسمعوش، في شروحات تحطهم بحيث ان يبقوا باللامس يعرفوا انت ليش تحدث او اشياء من هذا القبيل. اللي تحت منها هذه قال لي لازم تحط الفيديو بتاعك عام، دير عليه صح مديور عام، بحيث ان انت مرات تنسى مثلا ما تديرش عام، هني يذكرك يقول لك لا ديرها عام. شير على الفيسبوك انا غلط لاني مش مشير، اللي هو يقول لك يزيد من شعبيتك. اللي تحت منها هنا ديرها صح لاني يقول لي انت حاط تاج في العنوان، اللي هو حط علامة في العنوان. تحت منها ايضا قال لي انت حط علامة في الوصف، ايضا صح. تحت منها هذه اللينك اللي هو مانيش حاط لينك في الوصف، اللي هو يقول لي انا المفروض تحط لينك اقل حاجه مثلا لينك خاص بقناتك، لينك حاجه هكي. ايضا اللي تحت منها هنا يقول لي حط هاشتاج، حط 15 واحد هاشتاج مش علامه تاج، هاشتاج تحطن وين في الوصف. يستحسن ان اول هاشتاجات مثلا 4 أو 3 تخلين في البدايه وبعد الوصف وبعدها تحط الهاشتاجات. الكلام هذا كله يقولوا فيه لك هو يساعدك على تحسين زياده المشاهدات. هذه بالنسبه للثالث وحده، اللي هو نحن يهمنا في الابلكيشن هذا كله القائمه هذه الثلاثه هذا اللي يهمنا في الابلكيشن هذا كله. القائمة اللي بعدها هذه اللي هي طلبا حاجات مدفوعة، هنا تقدر تطلع من ايميل وتغير ايميل اخرى بالشكل هذا. هذا بالنسبة لكل شيء لموضوعنا اليوم. التطبيق هذا انا اول ما شفته واستخدمته قلت لا لازم انه نعرضه على الجمهور، لان التطبيق هذا ريحني من قصة ان نفكر في العلامات ونفكر في العنوان ونفكر في الوصف، فاصبحت نصور الفيديو نمنتجه ننزله نجي خش على البرنامج هذا نتبع الخطوات بس، ونلقى روح يدير وصف من احسن الوصف، ومن العلامات من احسن العلامات، وعنوان من احسن العلامات، ونلقى في الشيء هذا في المشاهدات، ونلقى فيه في نسبة الظهور. وفي قناة غير جوك معنا حتستفيد يعني استفيد. والسلام عليكم ورحمة الله.